دونك توا باش نشوفو كيفاش نقدروا نحضروا ان بروجي مايا على قاعدة، معناها مزيتو باش تبداو ان بروجي جديد. دونك أول حاجة نعملوها نجيو في بروجيكت ويندو، وهنايا نقولوا نيو خاطر باش نعمل نوفو بروجي ولا معناها المفيد هنا نعطيه اسم البروجي نتاعي جديد، نقولوا داينر ساعة نكيتي هنايا البروجي القديم الريبرتوار نتاعو نكيتيه، معناها ندخل في هنايا لازمني نكون في الريبرتوار اللي حط فيه لي بروجي نتاعي الكل، هنايا كلهم سي دي بروجي هذوما، فهمتوا؟ دونك عامل معايا بروجيكت فيه لي ريبرتوار الكل، نقولوا سيلكت ونجي هنا نعطيه اسم البروجي داينر روم ونقولوا اكسبت. دونك توا كان نمشي للمايا بروجيكت ونلقى داينر روم وفيها لي ديفيرون ريبرتوار. باهي انا عندي بروجي باش نبدا نقد فيه اللي هو هذايا. دونك باش ناخذ الفيشي باغ مايا نتاعو ديجا ان فيشي حاضر، هو بار ديفو جوست حاجه برك بار ديفو. دونك اي فيشي مايا باش تسوفغاردا سيف سين از هنايا باش نمشي ديريكت هاكا ريت باش يحطني في الريبرتوار سين نتاع داينر رو. اوكي معناها ديجا باش يحطني هذيك الحاجه لافونتاج كي تخدم بروجي على قاعده منظم، يحطك كل مره في لو بون ريبرتوار اللي باش تسوفغاردي فيه، تقعدش تلوج عليه وين. اوكي دونك مي انا كوم ديجا عندي ان ريبرتوار دو ديبار اللي هو هذا، دونك باش نمشي نقولو كوبي هذايا ونمشي نحطو في الريبرتوار سين تاعي. آه، دونك مايا بروجيكت داينر روم، دونك نمشي للسين تاعي ونحطو نعمل كنترول في. مي هو ادميتون باش نبداو من الصفر هنا تبداو تخدموا معناها موديليزيو وكل شيء، كي تجيو سوفغارديو سيف سين از باش ديجا تلقاو رواحكم في الريبرتوار سين، جوست تدخل اسم الفيشي سين المايا نتاعك وتسوفغاردي هاكا ديجا فما الفيشي اللي نزلته توا كوبي كولي نعملو هذا. اوكي باهي واش مازال سامع فوالا باش مازال فما لي تيكستور نتاعي باش نعمل كنترول ا باش سيليكسيوني كل شيء وباش نديسيليكسيوني الفيشي مايا خاطر ديجا خديته وهذا زاد ما حسيتش بيه وهذا زاد فوالا. دونك باش نعمل كوبيي وباش نمشي نحطو في لو بون ريبرتوار ونحطو في سورس ايماج فوالا. اوكي دونك توا كي انا نجي نحل باغ اكزومبل نعمل اوبن سين ونحل هذايا الفيشي نتاعي باش يحل معاه لي تكستور. باهي هذايا سي ان فيشي فوالا. دونك نحضروا الفيو نتاعنا نقولوا حنا هذايا باش نخدموا بها. دونك هذايا حاضر. دونك البروجي نتاعكم كامل نقولوا حنا سي باش نبداو بروجي جديد. دونك نعملوا سيف سين از فوالا ونحطوا بينير خاطر الاخر المايا اللي انا كوبيتو سي ان فيشي اسكي. دونك نسميه داينر روم 01 خاطر باش نبدا نكريمونتي زادا وفي ميزور نخدم باش نبدا كل مره نقولوا 01 02 03 بشكل ما نضيعش الهيستوريك نتاع الخدمه نتاعي. اوكي دونك باش نخدم على البيرسبكتيف اما وباش نبدا نعمل تكسيراج والاكليراج نتاع البروجي نتاعي هذايا. اوكي دونك ديجا اول حاجه باش نعملها باش نمشي نحط فيري 2.0 باش نحضر ريجل الموتور دو روندو نتاعي رندر هنا اوف خلاص الايرور نزلت على رندر فوالا باش نحط له مانتال ري هنا دونك سي بون. وهنا نقولوا في اوبسيون رندر سيتينغ نبدا نكتيفي باغ اكزومبل هذه باش نحيها نتاع enable default light خاطر باش نعمل الاكليراج نتاعي باش نكتيفي الفاينل جاذرينغ والجلوبال illumination و في الكاليتي باش نخليها تو بار ديفو هكاكا ضعيفه خاطر نعمل برشا روندويات باش نقعدش كل مره نقعد نستنى برشا باش نخليهم طايحين تو هذوما ما بعد وفور ميزور باش نرجع نقويهم. الامبيانت انكلوجن نجم نحط اوكلوجن نجم نكتيفيها
و بور لانستون سافا هنا. باهي، دونك اول حاجه باش نعملها باش زاد حاجه اخرى، سنة اكتيفينا احنا الماتيري باش نحطو الشمس نتاعنا. دونك باش نرجع لريندر 5 خاطر سيت ان اكليراج جور انتيريور جور. دونك باش نقولو هنايا فيزيكال سان نقولو كرييت، دونك زدنا شمس داكوردو. ترى باش نمشي وباش نزيد كاميرا او ميم طون. دونك باش نقد الكاميرا نتاعي باش نقولو هنايا كرييت كاميرا وكاميرا. دونك هاي الكاميرا نتاعي اوكي. دونك باش نبلاسيها خاطر توا مال بلاسي سي سور. فوالا شوفي محطوطة. دونك بالالت هكا والبوطونات نتاع السوري نحاول نبلاسيها في بوزيسيون انتريسونت هكا. الكاميرا ماذا بيا نحلل تبدا عندها شنو، تبدا عندها اونغل دو نتاع غراند انغولير، معناها عندها انغل محلول على الاخر باش سورتو في لي زانتيريور يعطي اون بيرسبكتيف، يعطي اون بيرسبكتيف خير. دار حتى في لي فيلم لي تورناج ريال لي زانتيريور الكل يعملوها افيك دي كاميرا عندهم انغولير كبيره باش يعطي اون بيرسبكتيف كبيره للسين نتاع اللي هي الانتيريور، خاطر باقي بدا اسباس ليميتي. دونك بالجراند انغولير يعطيوه ان اسباس كبير، يعطيوه ان بيرسبكتيف كبيره. هنا باش نرجع مود هنا بيرسبكتيف وباش نهبط فيه هذوما. دونك نسيليكسيوني هذه معها هذايا وهذيك لا، باش نحطها ايسوليت. علاش جو فو ماسوري كان هما برك لي سيليكسيوني ولا. دونك هما برك وباش نهبطهم شويه هاك. دونك كي نرجع الفيد كاميرا نتاعي فوالا سامع نطرف شويه منها كاميرا سي بون جاو في البون باش يطراو شويه فوالا اوكي. آه باهي. دونك زدنا اللوميير تاعنا تاع الشمس نقولو يوز اور لايت. دونك et enfin تنجمو تو بور لانستون سي با اوبليغاتوار هذايا، تنجم تخلوها يوز ديفولت لايت باش هكا تراو خير هكا. اجا نشوفو توا باش نمشيو مود بيرسبكتيف نشوف الشمس نتاعي اللي زادها وين حطيتها في ترى نحطو هنا الويندو اوتلاينر ونسلكسيوني الشمس تاعي. نجمو نكبرو في الليكون تاعها خاطر صغيرة، هي السين تاعي كبيرة جات كبيرة برشا. دونك اوبجيكت ديسبلاي ولوكيتر سكيل نجم نحطوه 20 فوا فوالا وما راهو خير. ترى نمشيو مود نزع الكاتر باش نوليو مود فيل دو فير باش هكا نرجع الشمس تاعي هابطة الفوق. دونك انا باش نردها باش ندورها هكا شوية ولا بلوتو زعما تكون داخلة باش جو فافوريزي الضوء يدخل من الشباك هذايا. دونك باش نعملها كلي هكا اوكي. دونك باش نبدا داخل هكا ما تعملهاش كلي هكا خاطر يولي جاي من الحيط و ديكو ما شاء الله برشا ضوء يدخل منها. دونك باش نرجعها كنترول زد كيما انا عملتها من الاول. دونك ماشية في السونس نتاع الشباك وهابطة هكا اوكي. دونك نعاودو نرجعو للفيد كاميرا نتاعي 5 وبعد 6 حطيت معناها كاني نزلت على هذايا تو يلي اكتيفي معناها هاكا زي 5 اللي هوني وهذايا 6 مع بعضهم تكستوري بيان. جوست باش نحط رمارك. دونك باش نرجع البرسبكتيف نتاعي وهنا في الفيو باش نقولو سيلكت كاميرا.
دونك هنا خاطر هما في مايا البيرسبكتيف هي بيدا سي اون كاميرا. دونك جو لي سيليكسيوني هذوما لي زاتريبيو نتاعها هو زوج عندها فيها اونتر اوتر كوم اتريبيو هذيا ميا اكسبوزر سيمبل. ادير اجا نجربو روندو تيست بها، اجا نحطو البيرسبكتيف نتاعي بلوز او موان تفيلمي كيما معناها في لو ميم اونغل بلوز او موان هكا كل كاميرا، ونعملو دو روندو معناها نعملو روندو بالبيرسبكتيف. دونك هو توا بار ديفو باش سنة بار ديفو عنده البيرسبكتيف. دونك باش نعمل روندو، دونك هاكا كمل الروندو قعد ابوبري 33 سكوند نورمال خاطر فما حتى تكستور و باس ريزوليسيون. دونك ريتو كيفاش ان بوبري لومبيونس نتاع الضوء هاكا فما كذا الشمس اللي داخله منا و سي سكو جو فولي. اوكي بالكشي باش نعملها كي اللي جايه شويه لمنا، دونك باش ندور طرف الشمس للديستونس هذا اون فا فوار. و دونك شنو باش نسوفغاردي في الميموار الروندو هذايا، وباش نتعدى الفيو دو نحط هنا الفيو دو كاميرا نتاعي اللي هي هذي، و وباش نقول بيسور لو روندو هو بيدو باش يرندر لي الكاميرا ونقول له رندر. فوالا ريتو الفرق اتون نسوفغارديها حتى هذايا. دونك ريتو الفرق شو هذايا الكاميرا وهذايا البرسبكتيف، كاميرا برسبكتيف. يقول قايل علاش زوز يصوروا في فرد بقعة، خاطر البرسبكتيف الكاميرا تاع البرسبكتيف عندها هذايا 100 اكسبوجر هذايا اللي يخلي انه الكاميرا تاع البرسبكتيف elle s'adapte و elle se comporte كانها اون كاميرا en tenant compte من الضوء من الجلوبال illumination والضوء اللي داخل مش نتاع الشمس، ومن لو فات اللي قاعدين نرندرو مانتا راي اللي عنده فيديو حكايه الجلوبال illumination. دونك الكاميرا نتاعنا لازمنا نزيدوها هي بيدها هذايا لي دو زاتريبيو هذوما. دونك نرجعوا الهايبر نحلوا بلوتو الفناتر تاع الهايبر شيد خاطر مازال ما حليناهاش. دونك فوالا نمشيو في السيكسيون كاميرا هنا، وعندك هذه الكاميرا نتاعنا نجيبوها هنا ونجيو في من فما مانتري ونحطو في اللينس ونلقاو هاو هنا 100 فما بون اون فا ترافاي بهذه خاطر يلي بلو سامبل اسمه على جسمه معناها بور اما يلي بيان مش معناها حلوز معناها سي با فهمتي يلي تري بيان. دونك نكليكيو عليه اوكي. اون فوا زدناه سكون فا فير اون فا بالبوطون الوسطاني نتاع السوري اون فا باش نعملو دراج فوق الكاميرا ونقولو ديفولت. اوكي دونك بوطون الوسطاني اون دراج وبعد نختارو ديفولت هنا. اوكي دونك اجا نشوفو ان تيست روندو واحد اخر نثبتو كان باقي عندنا الكاميرا هي اللي ترندر سي بون الكاميرا. دونك نعملو روندو تيست ونشوفو باهي. دونك هاكا توا نعملو سوفغارد ونثبتو هاكا ريت كيفاش ديفيرنسا. دونك سي بون دو موان بور لانستون سافا. باهي شنو باش نعملو اخر باش نزيدو توا الاريا لايت باش نعاونو خاطر الشمس ما الضوء نتاعها ما دخلش كله معناها خاطر باش نجمو بروفيت من فريمون من الجلوبال illumination لازمنا معناها نحطو دي فالور نتاع ريغلاج نتاع جلوبال illumination وفاينل جاذر قويين على الاخر معناها باش يولي روندو يقعد ساعة. احنا اون فو با سا نحبو نخليوه رابيد. دونك باش نعاونوه الشمس باش هكا تدخل اكثر اون فا اجوتي كعبة اريا لايت اون بو لاجوتي توا. دونك كرييت لايت اريا لايت ونمشيو مود بيرسبكتيف. هاي ديجا نجمو نسكيليوها فوالا ونحطوها وين سي بريفيو باش تتحط معناها قدام الشباك.
هنا فوالا. وندوروها في الفاصون اللي ريتو الخط هذاك لازم يكون هو يعطينا السونس نتاع منين ماشي باش يمشي الضوء. دونك ندوروها 90 دوغري، نمشيو هنا لاتريبيو نعملوها روتيت 90 هكا، ونكملو نبلاصيوها فوالا، نكملو نسكيليوها تعرف هكا. اوكي. وبيان سور نرجعو لاتريبيو نتاع الاريا لايت هنايا، ون اكتيف هنايا مانتل راي، ون اكتيف هذوما يوز لايت شيب، وهذا باش نخليوها 8 بور لانستون. اوكي. التانت نتاع الضوء باش نردوها مستصفرة تعرف، باش تذكري زعما كأنو ضوء الشمس كلي بان تعرف معناها. ولا ميم شوز مش نختارو الاوتلاينر ونسيليكسيونيو الشمس، وكيف كيف نعملو له اون تانت ليجيرمون هاكا نراها، نو سي با اون اوبليغاسيون دونك فوالا. نرجعو للفيد كاميرا ونعملو روندو اخر، نشوفو شنو اللي تبدل كي زدنا كل الاريا لايت. فوالا نلانسيو روندو اخر. دونك هاو روندو كمل الى 100 دقيقة باش يترندر. دونك هذايا وهذايا اللي قبل ما نجي نزيدو الاريا لايت ريتو. دونك عاون برشا الاريا لايت. اوكي. باهي. وكل ريتهم البوانتيات هذوك خاطر الاريا لايت عندها السامبلز نتاعها 8 برك، انا ميساج ما يهمنيش بور لانستون سي با مون بروبليم. دونك توا باش نبداو اوفيسيلمون في التكستوراج. اون كري ديما كيما تقول لا باز نتاع ليكليراج ونتاع الكاميرا والاكسبوجر نتاع الكاميرا وكل كله مريقل. دونك توا اون فا كومونسي التكستوراج نتاع الديكور نتاعنا. دونك سوفغاردي البروجي نتاعي، نعمل سيف، ولا بلوتو ماذا بيكم باقي تعمل سيف سين و تانكريمونتو معناها تزيدو 3 باقي يزيدو اون سي جامي يفسد ان فيشي ولا حاجه، باقي عندكم هيستوريك نجمو ترجعوا له وتاخذوا ان فيشي اللي جوست قبل تسوفغاردا. فوالا.